أيها الحب المشتعل نارا إلهية، أنت البساطة بذاتها، أنت الرجاء بذاته، أنت المحبة بملئها. يا نبع المحبة وحدك ساكن قلبي، لا تتخلى عنا عينك وطنا. أعدك أن تجعل من قلبي مقرا لناصرة جديدة، فأمجد الإله الملك لأنه متواضع، أو لأنه التواضع. اليوم سأنفض عني غبار الماضي وكل ما يبعدني عنك وكل ما يجرفني إلى ممالك أخرى، لأنتمي إلى أبناء الملكوت الجديد، ملكوت الحب. اليوم سأسمع صوتك الذي تلقيته همسا منك، اليوم سأخفو في مذود وأنا طفل لأكبر فأجد ذاتي في ملكوتك. آمين. في الصوت، في الصمت،